وقفتي محسوبة، وكل يقدم لمحلة ما توبه. ما جيت أعرض صورتي بالشاشة، وعيال عمي للعرب مطلوبة. سلام يا الويلان وايل وايل من شاعر لا ما تضيق دروبه. يا لابتي يا عزوتي وعقالي السيوف للقبر الردى منصوبة. أفعالكم بين العرب ما تحصى، وامجادكم باسم الفخر مكتوبة. ما خاب يا الويلان من ينصاكم يا نصرة المنكوب والمنكوبة. مطلق ربيعة راحة في زنزانة، وهل العفو حلوا عليها التوبة. ماجورة عند الرحيم الهادي، والحين ما غير العزاوي صوبة. تكفون من دون القصايد تكفي، وانتم أساس الطيب طوبة طوبة. تكفون والموقف يبي وقفتكم يا عز منه ذوبكم من ذوبه. تكفون الموقف يبي وقفتكم يا عز منه ذوبكم من ذوبه. يا ذخرنا يا فخرنا والماضي، يا ربعنا يا طبعنا والنوبة، يا جودنا وجودنا والحاضر، يا دارنا يا نارنا المشبوبة. بالهيل ولا الخيل ولا طيبها، باللز ولا العز ولا اسلوبه، بالجد ولا المد. وش خليتوا يا عجوبة ما بعدها أعجوبة؟ اليوم جيت وحبكتي بالدلة، حبكة شعر السايدة مصبوبة. وما دام ويلانا الفخر قدامي صبت فناجيل الرحى مشروبة. اليوم من يوم جيت وحبكتي بالدلة، حبكة شعر السايدة مصبوبة. وما دام ويلانا الفخر قدامي تمسي فناجيل الرحى مشروبة. والطيبة في كل قوم وديرة، ولا هي على غير عزها محجوبة. لا تودي له بعيد دمه، لا ما ترد التفت لجيوبه. الله وما الله عظيم آمالي بالخير، وأهل الخير لا حسوبه. ومن فرج الكرب لأخوها المسلم، والآخرة تفرج عظيمة كروبه. سلامتكم.